لكل شخص بكندا وبألمانيا أو لكل شخص جاي على كندا وعلى ألمانيا، فكرتوا شي مرة إنكم تكتبوا وصية أو بالإنجليش هي will؟ أنا ما عملتها، بس من بعد المعلومات اللي أنا عرفتها اليوم هأحمل حالي بكرة وروح سجل وصيتي. بهاي الحلقة اليوم حقلكم ضروري يكون عندكم وصية، وليش بتهم كتير انكم تكتبوها لو شو ما كانت ديانتكم. بهاي الحلقة اليوم انا حقلكم ليه كتير مهم انه يكون عندكم وصية وتكتبوها لو شو ما صار، لانه في حال لا سمح الله الاهلين توفوا ممكن يضيع حق الاولاد، وممكن كمان عائلة تانية غريبة تتبناهم. مشان تتقبوا هيدا الشيء احضروا اليوم الحلقة لحتى تعرفوا كل التفاصيل عن الوصية. اذا هاي اول مرة بتحضرونا ما تنسوا تعملوا لايك وشير سبسكرايب على ايام شانل. شو هي الوصية وشو بستفيد منها؟ الوصية باختصار هي وثيقة بتحدد رغبة الشخص بتوزيع أمواله وأملاكه على أفراد عائلته أو ببعض الحالات أصدقائه. الوصية بتشمل الوضع المادي من أملاك لمصاري للشخص إلى أطفاله ومين رح يهتم فيهم ويرعاهم بعد وفاته. طبعا الوصية ممكن تنكتب حسب رغبة الشخص الشخصية تجاه توزيع المال أو حسب ما بيتماشى مع دينه. الوصية لازم تشمل العقارات، الحسابات البنكية، الذهب، الأملاك الخاصة تاعت الشخص وغيرها، وبتشمل أيضاً الديون طبعاً كيف بده يتم سدادها ولا مين الشخص مديون وغيرها من النقط اللي كتير أساسية وكتير مهمة لازم تنذكر. الشخص لازم يذكر مين هو الإنسان يلي هو بيعتبره كفؤ عنده الكفاءة إنه يتحمل مسؤولية ولاده بعد وفاته. ممكن يكون بالبلد وممكن يكون خارج البلد، ممكن يكون أحد أفراد العائلة وممكن يكون صديق. وفي حال الواحد كان حابب إنه ولاده يرجعوا على البلد الأساسي يلي هو بينتمي له عند عائلته، لازم يذكر هذا الشيء بالوصية لحتى يتم إرسالهم وإعادتهم لعند عائلتهم بغير بلد. آخر شغلة لازم تنذكر كمان بالوصية الشخص المسؤول عن إدارة أموال الشخص بعد وفاته. يعني إذا كان في ولاد قصر لازم يتم إعطائهم المال عند بلوغهم سن الرشد، فحفاظاً على هذا المال لازم يكون في شخص هو مسؤول إنه يدير هيدي المصاري ويعطيها بالوقت الصح للأطفال وبالنسبة الصحيحة اللي بتتماشى مع الوصية. باختصار هاي هي الوصية وهذا هو معناتها. في حال لا سمح الله إذا الأهل أو واحد منهم توفى لازم تتنفذ الوصية تاعيتهم، ولكن الدولة بتأمن إنه تاخد حقها كاملا قبل ما تتنفذ الوصية وتروح عند المعنيين. يعني في حال كان الشخص قبل ما يتوفى عليه ديون، الدولة بتاخد النسبة هيدي وبتعطيها وبترد ديونه للأشخاص المعنيين. ثانيا، إذا كان الشخص أو الأشخاص عليهم ضرائب من سنة الماضية بتاخدهم الدولة من الورثة قبل توزيعها. وثالثا، مصاريف الدفن، ولأنه مصاريف الدفن كتيرة الدولة بتعمل حسابها أنها تشيلها من الورثة قبل توزيعها. هدول الثلاث سيناريوهات يلي الدولة بتتصرف بالورثة فيهم قبل ما تتنفذ أي وصية. شو بيصير إذا الشخص ما كتب وصية لإله؟ طبعاً نحن بنأيد إنه الواحد يكتب وصية خاصة فيه إذا كان بأي بلد أجنبي. شو السبب؟ لأنه الوصية بتقدر تحفظ حقوق الشخص بكيف هو بيحب إنه تتوزع ورثته وأين بيحب إنه يروحوا أطفاله. في حال ما كتب وصية، أول شيء بالنسبة للأموال تعول الشخص بتحدد توزيعهم الدولة الكندية أو أي دولة هو فيها حسب قانون الدولة، من دون مراعاة هو شخصيا شو كان بيحب ومن دون مراعاة دينه شو بيطلب منه. حسب الدولة شو بتقرر مفروض يتم توزيعه وعلى مين بتتوزع الأملاك وبتتوزع الأموال. طب بالنسبة للأطفال شو بيصير بولاد القصار؟ للأسف إذا الواحد ما كتب وصية وما حدد لمين بده يسلم أولاده بعد وفاته، الدولة هي بتاخد هاي المسؤولية وبتستلم الأولاد من لحظة وفاة أهلهم وبتقرر لمين بدها تعطيهم. في حال اتقدم أحد الأقارب وقال إنه أنا بدي استلم الأولاد وأنا بدي أرعاهم، بيتم فتح محكمة، يعني ما بينعطوا بسهولة، لازم يتم تحديد وإثبات كفاءتهم المادية والنفسية وغيرها إنهم يرعوا هدول الأطفال وينتبهوا عليهم. في حال ما تقدم حدا من العائلة لإثبات رغبتهم بتبني الأطفال، بيتم أخذ الأطفال من قبل وزارة الأطفال والعائلة وبيتم إعطائهم وعرضهم للتبني لعيال غريبة. طبعاً
بهاي الحالة حتى ولو أحد الأقارب أثبت كفاءته أنه ياخد الأولاد رح يقعدوا خلال فترة المحاكمة مع الدولة الكندية، يعني بدور الرعاية. حتى لو ضلت أشهر المحاكمة ماشية، الولد ما بيكون مع حدا بيعرفه، بيكون مع الدولة إلى حين اتخاذ القرار فيه. كيف فيكن تكتبوا الوصية، أو شو هي الطرق اللي فيكن تكتبوا فيها أو تسجلوا فيها وصيتكم؟ الطريقة الأولى هي التسجيل، وهي الطريقة معتمدة بألمانيا وكمان بمقاطعة كيبيك تحديدا. بتروحوا بتسجلوا وصيتكم بالدولة مباشرة. ليه هالطريقة هي أحسن طريقة معتمدة من الدولة؟ لأنه بتتسجل بسجلات الدولة وما بتنفقد. والطريقة الثانية هي كتابة الوصية عند محامي، وهي الطريقة هي واحدة من أحسن الطرق لأنه بتحفظ حق الواصي وبتحفظ حق الورثة، وهيك بيضمن المحامي انه ما في اي غلط بيصير بكتابة الوصية. بتروحوا عند المحامي وبتكتبوا الوصية تاعتكم، بعد ما تخلصوا بتتوثق من عنده، وفي عندكم اختيار انكم تخلوها عند المحامي لحتى يجي وقتها، وفي عندكم اختيار التاني تكون عندكم الوصية وتحت مسؤوليتكم، ولكن انتبهوا في حال ضاعت الوصية الأساسية ما إلها بديل. والطريقة الثالثة هي عن طريق الشهود أو وصية الشهود، يعني فيكم انتم لحالكم تكتبوا وصيتكم مع 2 شهود، وكل شاهد بده يمضي على كل صفحة من الوصية. ولما تخلص كتابة الوصية كل شخص من الشهود بياخد نسخة عن الوصية هاي، وانت معك أو انت معك بتضل النسخة الأساسية. بكل الحالات يلي قلتها، إذا في حال ما كان معكم الوصية الأصلية، يعني ما كأنه انكتب أي وصية، يعني لا نسخة عنا ولا نسخة مصدقة عنا، ممكن تستبدل الوصية الأساسية. وشو بالنسبة للأشخاص المذكورين بالوصية وهن مسؤولين عن الأولاد وعن الأموال؟ أولا للتنبيه أنه الشخص الموجود بالوصية أو المذكور بالوصية لحتى ينتبه على الأولاد ويتحمل مسؤولية الأموال لازم تاخد موافقته. ثانيا لازم يكون عنده نسخة من هالوصية. ثالثا لازم يعرف وين مكان النسخة الأصلية من الوصية. الشخص المذكور بالوصية عن تحمل مسؤولية الأموال لازم يتحمل مسؤولية توزيع الأموال حسب رغبة الواصي. وهالأيام عم ينطلب إنه أي ولد إذا كان حاليا قاصر واضطروا إنه يستعملوا الوصية كرمال يوزعوا الأموال، بيطلبوا الأهالي إنه تنعطى له الأموال من بعد ما يبلغ 25، لأنه هيك بيضمنوا إنه الشخص هيدا أو الولد هيدا صار مسؤول، مش بس راشد أما مسؤول. بس أكيد أنتم فيكم تحطوا أي شيء بتفضلوه بالوصية. وبالنسبة لألمانيا في شغلة واحدة زيادة، إنه الدولة بتاخد بعين الاعتبار الطفل وين حابب يعيش، يعني بيحب يروح عند أهلة أمه، بيحب يروح عند أهلة أبوه، أو أي شخص تاني هو بفضله. هل أنا بحاجة لأني أعمل أبديت للوصية اللي أنا بكتبها؟ أكيد الواحد بحاجة إنه يجدد وصيته في حال حصول أي شيء أساسي بحياته، مثلا وفاة أحد الأشخاص اللي هو ذاكرهم بالورثة إن كان مسؤولين أو كان أحد الورثة. تاني نقطة ممكن تشمل الأشخاص اللي هن عم يورثوا الأموال، في حال شخص إجا بيبي جديد على عائلته وهو زاد يعني الوريثة شخص، فهو بيقدر إنه يغير وصيته لحتى يشمل هذا الطفل الجديد بالوصية الجديدة. في حال الواحد اشترى ملك جديد، مثلا ممكن يكون بيت، ممكن يكون سيارة، ممكن حتى إنشاء شركة جديدة، بهاي الحالة زادت أملاكه وزادت أمواله، فهو صار لازم إنه يعمل وصية جديدة بتشمل هاي الأشياء الأساسية لحتى يقدروا إنه يستفيدوا منها من دون ما يفوتوا بالمحكمة ومع الدولة لإثبات أي شيء. من الآخر أنا بعد ما عرفت كل هاي التفاصيل عن الوصية، قررت أني أنا لازم أني أكتب وصية على الأقل كرمال أمن أنه ولادي ما رح يروحوا لناس غريبين وما رح يتعرضوا لموقف كتير صعب أنه تاخدهم الدولة ووزارة الأطفال والعائلة وتخليهم عندهم إلى أن يتم تحديد من رح يهتم فيهم ومين رح ياخدهم ومين رح يرعاهم إلى حين بلوغهم سن الرشد. طبعاً ممكن الواحد يختار إذا ما عنده حدا بالبلد يتكفل فيهم، ممكن يختار شخص يمسكهم ويحمل مسؤوليتهم إلى حين إيصالهم على البلد تاعت الشخص الأساسية مطرح ما عائلته موجودة ومطرح ما أهله موجودين. بهاي الحالة أسهل على الولد أنه يعيش هالفترة القاسية بحياته من دون ما يكون نفسياً محطم ومع أشخاص غريبين. الله يحمي الجميع والله يخلي الجميع ويحفظ الأهل لأولادهم والأولاد لأهلهم. شكرا لكل متابعينا وما تنسوا تشتركوا بقناتنا.
نتمنى نكون فدناكم بكل شيء خاصه بالوصيه وشو ممكن يصير من بعد ما تكتبوها وشو بيصير في حال ما كتبتوها. اذا حبيتوا المضمون ما تنسوا تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على ايام شانل. بنشوفكم الاسبوع الجاي.